السلام عليكم ورحمة الله. برنامج سبيشال كار مستمر والحمد لله عجبكم. تويوتا سوبرا بقوة 900 حصان، مصنع طرب مو عادي. أكثر سيارة متابعين عرب جي تي طلبوها تويوتا سوبرا، يعني أتوقع هذا الفيديو راح يوصل مشاهداته 1,000,000 مشاهدة بشهر، وبدنا يوصلوا 1,000,000 لايك على الفيديو وكثر ما طلبتوا هاي السيارة وجبنا لكم إياها. إن شاء الله أول تويوتا سوبرا ومو الأخيرة، راح نجيب لكم عدد إن شاء الله. المتابعين الأعزاء اللي بيحضروا هذا الفيديو أول مرة ومو مشتركين مع عرب جي تي بتزعلونا منكم، ساووا سبسكرايب، فعلوا الجرس، وخلينا نبلش أكشن مع بعض. بسم الله. قبل ما نبلش حلقتنا أعطونا تقييمكم للسيارة من 100. بسم الله، بلشنا تويوتا سوبرا يا الحبيب. نسمعكم صوت التيربو الأصيل. ما شاء الله، صوت ينعش الفؤاد. خلينا نحط خامس وهي سادس، خلينا نعرف نتفاهم مع بعض ونشرح لكم عن هذا الوحش. تويوتا سوبرا أسطورة منقطعة النظير، يعني الجيل الخامس من تويوتا سوبرا نزل، ولكن أنا مو ضامن يكون أسطورة زي هذا الجيل الرابع. هذا الجيل أثبت وجوده بطريقة مو عادية. أكبر ميزة بالسيارة إنه بكل سهولة بتطلع هورس باور منها، ما في أي تعقيد. أبسط ميكانيك في العالم موجود على هاي السيارة. محرك أسطوري بيستحمل قوة، وخود هورس باور يا الحبيب. ما عليك غير شرط واحد، تحط بترول نظيف بالسيارة مشان نسخ التيربو تعتمد اعتماد كلي على الاحتراق. خلينا نحكي شوية معلومات عن الجيل الرابع تاع تويوتا سوبرا. طلع هذا الجيل بمحركين وأكثر من جير. هلا في نسخة منه بمحرك تنفس طبيعي بدون تيربوهات، نسخ الجي اي، وفي طراز الجي تي اي اللي هو تيربو. هلا نسخ التيربو طلعت بأكثر من إصدار أيضا، نسخة ال1 جي زي وال2 جي زي. شو الاختلاف بينهم؟ هلا طبعا ال2 جي زي أفضل من ال1 جي، لأنه ال1 جي بيكون سعة المحرك 2500 سي سي توين تيربو، ال2 جي زي بيكون 3000 سي سي توين تيربو. طبعا الاثنين 6 سلندر ستريت 6، يعني 6 اسطوانات ورا بعض. هلا هاي المحركات أسطورية والبالانس تاعها جدا ممتاز. بنشوف بالآونة الأخيرة إنه كتير مصنعين من مصنعين السيارات بيستخدموا هاي الستريت 6، رجعوا لها، مثل بي ام دبليو رجعوا للستريت 6، وحتى مرسيدس موجود عندهم ستريت 6. ال1 جي زي كان أول ما أصدروه كان في شوية مشاكل، بالذات بالصبابات، ولما يكون في بوست عالي جدا في مشاكل، فسحبوا الإصدار الأول، سووا له ريكول تعديل فقط باليابان. بعدين طوروا عليه، حسنوا ال1 جي زي، بعدين طلعوا إصدار ال2 جي زي اللي هو هذا المحرك الأسطوري المو عادي. ال2 جي زي بتولد قوة ستوك 276 حصان، حسب الإصدار بتطلع ل 326 حصان، حسب انت النسخة تاعتك شو هي بكون قوة المحرك. فمحرك يعتبر جدا نشيط، جدا ممتاز، قوي. السيارة ستوك أرقام تسارع من 0 ل 100 ب4 ثواني و7 أجزاء، وسرعتها القصوى مثبتة إلكترونيا 250 كيلومتر بالساعة. سووا لها اختبار بدون تثبيت سرعة، السيارة بتوصل لستوك سرعة 285، يعني بزمن التسعينات هاي السيارة عبارة عن صاروخ بمشي على عجلات. السيارة بتقطع كوارتر مايل 13 ثانية، بتكون سرعتها تقريبا 175. كل هاي الأرقام ستوك بدون تعديل. بس هاي السيارة ما إلها دخل بعالم الستوك. سمعكم دوسة ثانية. ما شاء الله صوت التيربو، ما شاء الله. هاي السيارة مزودة تعديل بشكل مش طبيعي. السيارة احنا حاليا بنسوقها على وضعية البترول تاع المحطة العادي 98% اوكتان. السيارة بتعمل تقريبا 672 حصان. البوست تاع التيربو هلا 1.5.5، فيعني ما بتوصل 1.6 بار.
السيارة المعنى لليوم على الفول باور تاعها مع ريس فيول بكون قوتها 900 حصان، وحتى الار بي ام تاعها بكون بدل 7000 دورة بيوصل لأكثر من 8500 دورة. ما شاء الله ما شاء الله، وحش وحش وحش. السيارة شو عليها تعديلات؟ تيربو اتش كي اس عملاق، اكيد فول اكزوست كامل، هيدرز معدل، مانافولت معدل بالكامل، محرك السيارة عليه بساتر معدلة، دورعان معدلة، البراغي تعون الهيد وكل هاي الامور الداخل المحرك كلها معدلة. الكرانك تاع السيارة ستوك وكالة، لسه كرانك السيارة بيحمل 1000 حصان 1200 طبيعي. فتخيلوا الابداع تاع تويوتا سوبرا بهاي السيارة. السيارة عليها نظام بترول كامل مزود، عليها بخاخات حجمهم عملاق، كل هاي الامور موجودة، كم شفتات معدلة، بكرات معدلة، انتركولر حجمه عملاق موجود مقدمة السيارة، كل هاي الاشياء أساسية على السيارة موجودة. بالنسبة للجيل الرابع من تويوتا سوبرا، مهما كانت النسخة بيكون عليها توين تيربو، يعني شاحنين هواء تيربو، بيعملوا بطريقة تتابعية. التيربو الأول بيفتح على الار بي امات الواطية، ومن ثم التيربو الثاني بيفتح على الار بي امات العالية. لذلك بنشوف دائما إنه تويوتا سوبرا كستوك بيكون تجاوب السيارة سريع جدا، ما في لاج، ما في أي تأخير. ولكن السيارة المعنى لليوم عليها تيربو عملاق كبير. الفكرة الرئيسية إنه صح إنه في شوية أخير ولاج، ولكن مجرد ما يرتفع الار بي ام ويفتح تيربو بالفول باور تاعه راح تلاقي كل الأحصنة تاعت السيارة اشتغلت مرة واحدة، وبوصل الار بي ام على الكات اوف على الفاصل بشكل سريع جدا. أكيد هاي إحدى ضرائب التزويد، إنه أنت بدك قوة تخسر شوي من تفاعل التيربو على الار بي ام الواطي، ولكن تاخذ قدرة عالية جدا على الار بي ام العالي. طبعا السيارة عليها كلاتش كت معدل توين بليت مشان تستحمل قوة هذا الوحش. السيارة عليها شاشة موتك، يعني في هون مسجل. صاحب السيارة قال لك ما في داعي اسمع موسيقى بهاي السيارة، فك ارمي حط شاشة موتك، خلينا نعرف حرارة المحرك، حرارة الزيت، البطارية، كل هاي الامور موجودة بالسيارة. فيعني هذا الاكزوست تسمع مسجل اكيد، ولا بدي اشغل المسجل اصلا بهاي السيارة. ما شاء الله صوت التيربو أسطوري. من الميزات الموجودة على السيارة أيضا أنه السيارة عليها كمبيوتر موتك M800. هذا الكمبيوتر بيساعد السيارة مشان تطلع أحسن باور عليها، فلذلك احنا بنشوف 2 ستيجز على السيارة. المرحلة الأولى بتكون على القوة اللي انتم شفتوها، وبكون الار بي ام الكات اوف تاعه على 7000 دورة. المرحلة الثانية على الفول باور بيكون الار بي ام أكثر، لأنه من خلال الكمبيوتر البرمجة تاعت السيارة بتتغير والاحتراق بزيد والتايمينج تاع السيارة بتحسن، فلذلك بزيد الهورس باور تاع السيارة. هلا نرجع لنقطة أساسية، إنه نسخة تويوتا سوبرا بتتوفر إما تكون جير أوتوماتيكي، بس هو تعبان الجير الأوتوماتيكي، يعني مين مدمن السرعة اللي بيسوق سيارة أوتوماتيك؟ بتتوفر إما جير عادي 5 سرعات أو جير عادي من 6 سرعات. الأفضل لعشاق السوبرا يشتروا 6 سرعات. ليش؟ لأنه هذا الجير بوكس تعديل شركة جيتراج يعتبر معدل وقوي وبيستحمل قوة أكثر، والنسب تاعته تعتبر أفضل لأي شخص بده يطلع هورس باور ويستمتع بالسيارة. السيارة أكيد دافع خلفي، السيارة عليها بيكون الديفرنشال الخلفي يعني تقريبا سيمي ليميتد سليب، ولكن هذا الديفرنشال موجود على السيارة معدل من جوا شوي فصار ليميتد سليب، فالعجلين بفرقوا مع بعض بنفس المقدار. السيارة عليها مصات صدمات كويل اوفر سسبنشن، بامكانك تغير السيت اب تاعهم، ترفع السيارة تنزل السيارة، ولكن صراحة وضعهم تعبان، وصاحب السيارة عنده اياها من زمان كثير للسيارة، فطالب لها سسبنشن معدل بالكامل. قريبا جدا بوصل ان شاء الله وبركب على السيارة. القصة احنا مستعجلين شوي مشان نصوركم الحلقة، فحكينا الله يرضى على الموتر ما عندنا مشاكل، بنسوقها على مصات الصدمات العاديين. احدى مشاكل التويوتا سوبرا انه مثلا صعب تلاقي قطعة للداخلية تاعتها، ديكور، بدك تجدد الكليبسات، هاي الامور صارت صعب كثير تحصلهم.
فهاي سيارة أسطورة، ولكن بدك تحافظ عليها كثير منيح مشان تضل شغالة وتكون أسطورة. السيارة الجي تي حجمها مو صغير من الخارج، ولكن وزنها يعتبر ممتاز. يعني ببلش نسخة تيربو وزنهم من 1490 كيلو ل 1570 كيلو، فوزن السيارة جدا ممتاز. السيارة لليوم هاد طول ما أنا ماشي فيها بسوق وأنا رايح على التصوير، كل الشارع بصور السيارة، كل الشارع ماسكين تليفوناتهم بصوروا فيه. أسطورة، كأنك يعني سايق أحسن من فراري، مو فراري عادية بتلفت الانتباه. هاي السيارة كل حد بالشارع بيطلع عليها بيقول لك واو شو السيارة الأسطورة المو عادية. هاي السيارة بحقبة التسعينات لما طلعت كانت إشي مو عادي، كانت يعني تتنافس سيارات الجي دي امز، السيارات اليابانية المعدلة، كان منافسة قوية فيما بينهم، كانوا أساطير مو عاديين. كانت هاي السيارة بتنافس تقريبا نقدر نقول نيسان سكاي لاين R34، نقدر نقول كمان هوندا ان اس 6 او اكيورا ان اس 6 حسب السوق اللي انت امريكي او السوق العالمي. فالسياره كانت مثبته وجودها. شو فرق بينها وبين هدول السيارات مقارنه مع السكاي لاين بشكل سريع؟ السكاي لاين اقوى نسخه دفع رباعي، فما بتحس انك راح تموت. هاي السياره اولد سكول، اذا انت ما بتعرف شو بتساوي راح تموت. أنظمة كمبيوتر تساعدك وهاي الأمور فيش إشي موجود. أنت لما تدعس أنت وسواقتك والشارع، أي غلط بتسويه سلام راح تموت عن جد. فاحذر ثم احذر ثم احذر من هذا النوع من السيارات. بدك تكون عارف شو بتساوي، تستمتع بالطرب وبنفس الوقت عارف شو بتساوي، بدك ترجع لأهلك سالم غانم إن شاء الله. غطاء المحرك TRD هي شركة مختصة في تصنيع القطع الرياضية لشركة تويوتا وتابعة لها، وهي اختصار تويوتا ريسنج ديفلوبمنت. نفس المستخدم بفاست أند فيوريوس، تتذكروا أكيد كلياتكم حاضرين فيلم فاست أند فيوريوس. فنفس غطاء المحرك. السيارة عليها جنوط 18 إنش، وإن شاء الله قريبا جدا راح يوصلوا الجنوط المعدلة تحت السيارة 19 إنش، أعرض وأخف بالوزن. والسيارة لما تنساق فول باور على الاثنين بار، السيارة بتنساق على سيمي سليك تايرز أو فول سليك، فيعني ما في مزح. والريس فيول، انتم عدد كبير منكم بقول ليش ما بتسوق السيارة على ريس فيول؟ لأنه بنحرق بسرعة، ويعني على تصوير حلقة زي هاي ممكن ندفع أكثر من 1000 درهم ريس فيول بس، وإحنا بنصور بنمشي شوي شوي دايسين كل هاي الأمور. فيعني إحنا بدنا نعطيكم المعلومة، نستمتع مع بعض وانتم سامعين الصوت ومستمتعين بالقوة معنا. أعطيكم دوسة والله وحش. سامعين صوت التيربو؟ أنا مستعد أشتري هاي السيارة بس مشان أصوات التيربو الأسطورية اللي تطلع منها. اسمعوا اسمع يا الحبيب اسمع، نعطيكم شوية بوست مشان نطلع أعلى. إن شاء الله. ما شاء الله، أسطورة أسطورة مو عادية. صوت التيربو، اسمع اسمع يا الحبيب. ما شاء الله ما شاء الله. طبعا المتابعين الاعزاء، هاي مو اول سوبرا ان شاء الله واخر سوبرا، ان شاء الله راح نجيب لكم عدد
هلا انا عارف انه في كميه سوبرات معدله بالمنطقه بشكل كثير كبير، والسوبرات الموجوده في المنطقه في منهم ستيرنج يمين وفي منهم ستيرنج يسار. الستيرنج يسار هو اللي انت روح اشتريه، ما تشتري ستيرنج يمين. ليش؟ لانه الستيرنج يسار الاساسي بالاغلب بكون من امريكا، في عدد قليل جدا ونادر نسخ خليجيه. الستيرنج يمين هو بتبدل التابلو تاعه، يعني انا ما بنصح تشتري ستيرنج يمين ويتحول لستيرنج يسار، واصلا في مشاكل بالتسجيل بانظمه الدوله لسيارات الستيرنج يمين، ما بتسجلوا اصلا. فان شاء الله مش اول سوبرا واخر سوبرا، صبركم علينا وبنجيب لكم سوبرات هذه والاقوى منها واشياء تنعش الفؤاد ان شاء الله. ما شاء الله ما شاء الله. كل الشكر والتقدير لصديقي سام بدوي صاحب ومؤسس كراج سام بيرفورمانس، قدم لنا السيارة مشان نجربها ونسوي حلقة مميزة عليها. عندك سيارة مميزة، عندك سيارة سبيشل، تواصل معي عبر حسابي على الانستغرام وإن شاء الله يكون في نصيب ونجرب سيارتك وتطلع على عرب جي تي نحو شعارنا الدائم للعالمية باسم العرب مع عرب جي تي. لا تنسى تسوي سبسكرايب يا الحبيب. في امان الله. ما شاء الله.